Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour cette séance, on va continuer l'examen local qu'on a commencé durant la première séance. Voilà. L'exercice numéro 2. Pour 8 points, il y a trois parties. Partie 1. Le noyau de l'atome de magnésium contient 12 charges positives. On donne E est égal à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. قالوا لك ذرة قال لك نواة ذرة المغنيسيوم فيها 12 شحنة موجبة. إذا 12. إذا أول سؤال دوني لو نيميرو أتوميك زد دو لاتوم دو مغنيسيوم. إذا زد كيفاش نشوفوها الشحن الموجبة أو لعطونا الإلكترونات بحال لعطونا الإلكترونات مزيان عطونا لي الشحن الموجبة بوزيتيف. دابا النويو كتكون مثلا الذرة هنا كاين لي زيليكترون هنايا كيكونو. إذا هنا عطونا هنا لي شارج بوزيتيف 12 هنا 12 راه مزيان عطونا لي زيليكترون عدد الإلكترونات 12 هي لو نيميرو أتوميك زاد إتيكال 12 فوالا. بالنسبة للدوزيام كيستيون لا دوزيام كيستيون ديتيرميني كي او لا شارج دي زيليكترون de l'atome de magnésium en fonction de E et en coulomb. بالنسبة QE ديال لي زيليكترون ديال هاد الاتوم ديال المغنيسيوم شحال عندنا الاتوم لو نيميرو اتوميك او العدد الذري. هذا سميتو العدد الذري. العدد الذري عندنا 12. اذا لا شارج دي زيليكترون هي موان 12 بصفة عامة نديرو موان زد او بصفة عامة إتيكال à moins 12 fois E. فوالا. هنا عطونا على الشحنة ديالاش الإلكترونات. كون عطونا شحنة النواة غنديرو بليس زد أو يعني بليس 12 أو. وبالنسبة لشحنة الذرة هي صفر. نشوفو هما بغاوها ب أو وبغاوها بالكولون. إذا بالكولون إذا كي أو إتيكال إذا غنديرو موان 12 وفي بلاصة هاد أو غنديرو بلاصتها fois 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 كولون. غير غنضربو غير هادو 12 في 1.6 تعطينا موان 19,2 fois 10 à la puissance 19 كولون. فوالا. بالنسبة la question 3 l'atome de magnésium peut perdre 2 électrons. يعني تفقد ذرة المغنيسيوم تفقد إلكترونين يعني جوج pour former l'ion de magnésium باش تولي أيون. إذا écrivez la formule chimique de l'ion magnésium. هنا قالوا لنا نكتبو الرمز ديالو. الرمز ديالو هو Mg لأنه ما غيتغيرش ها هو. هنا شنو هو بيردغ بعد كتسمى بيردغ كنديرو بليس هنا. إلا سمعتو غاني نديرو موان. إذا بيردغ شحال جوج إذا غنديرو بليس بحال في لا بويسونس بحال الأس. إذا ام جي دو بليس بحال هكا نعاود نكتبها لكم ام جي دو بليس. فوالا. بور بي ديتيرميني لو تيب دو سيت إيون واش كاتيون ولا أنيون. بطبيعة الحال إنه بيردغ وعندنا شحنة بوزيتيف إذا ستان كاتيون. كون إل غاني وعندنا كتولي شحنة هنايا نيجاتيف يعني سالبة كتكون انيون يعني انيون وكاتيون. إذا هنا سي كالكولي كيو إي لا شارج دو ليون مغنيسيوم اون فونكسيون دو أو. إذا هنا بغينا لا شارج ديال الإيون. اش كيساوي الشارج ديال الإيون؟ كيساوي الشارج ديال لو نويو بليس لا شارج ديال زيليكترون ديالو هو. هنا شحال كان عندنا في النويو؟ عندنا 12. إذا غنديرو بليس 12 فوا أو. وبالنسبة شحال عندنا من إلكترون شحال كان عنده هو من إلكترون هذيك الذرة كانت هي عندها 12 ها حنا درناها. ولكن هنا إلا بيردي شحال 2 إلكترون إذا غيولوها 10. إذا غنديرو موان لأنو لي زيليكترونات إلي نيجاتيف. إذا غنديرو موان 10 أو. في التالي غنلقاو
بليس دو او. اما نديرو هاد الطريقة راه من هنا تعرفوا شحال غتخرجوا من هنا. شحال كاين هنا اذا بليس دو يعني من هاد ليكسبوزون بليس دو ونزيدو او. فوالا pour cette première partie. Pour la deuxième partie, quand on laisse une plaque neuve d'aluminium, exposée à l'air humide، يعني بعد كنخليو واحد بلاكة مثلا ديال الألمنيوم في هذاك الهواء الرطب يسوقو دين كوش غريز دوكسيد d'aluminium أو الألمنيوم، يعني كتعرض لهذاك الهواء الرطب كتولي فيها واحد الطبقة سميتها الألمين أو أكسيد d'aluminium. يكريفي ليكواسيون دوكسيداسيون ديال الألمنيوم. هنا بطبيعة الحال ساهلة بالنسبة لنا، الألمنيوم بليس الأكسجين، الهواء الرطب هو الأكسجين. اش كيعطينا الألمين؟ الألمين هو AL2 و 3. هنا غنحاول ندير لكم واحد قلم آخر باش نبدل لكم. إذا هنا كتلاحظوا هنا بحال نديرو توحيد المقامات 2 فوا 3 هي 6، 2 فوا 3 هي 6. إذا فاش غنضرب هنايا جوج باش تولي 6 غنضربوها في 3. إذا 3 فوا 2 6. إذا هنا كما قلت لكم 2 فوا 3 6 ياك. إذا هنا ضربنا 3 في جوج هي 6. إذا شحال ولا عندنا من الأكسجين؟ 6. إذا هنا عندنا 3. إذا نضرب هنا في جوج. إذا جوج في 3 6. هنا جوج في جوج، جوج في جوج غتعطينا 4 ونكتبوها هنايا. فوالا. إذا نحاول نحيد لكم هذاك فلاش. إذا هنايا 4. نكملو بالنسبة troisième partie. On verse quelques gouttes d'acide chlorhydrique pH عنده égal à 2. خوينا واحد شوية قطرات من حمض كلوريدريك باش ديالو جوج dans un tube à essai qui contient le zinc ميتاليك. ها هما كتلاحظوا عندنا لو زنك ها هو، وخوينا فيه لاسيد كلوريدريك. لاسيد كلوريدريك هو اش بليس سي ال موان، لو زنك هو زد ان. On observe l'émission d'un gaz incolore qui détonne à l'approche d'une flamme. هادي تكونوا عارفين هادشي. À la fin de la réaction la solution prend un pH égal à 5. يعني هنا غنوضح لكم خوينا لاسيد حمض كلوريدريك في واحد التيب فيه ميطال هذاك فلز الزنك. من بعد بان لينا واحد الغاز كيطلع ما عندوش لا لون لا رائحة، وبعد كنقربو عود الثقاب كيوقع واحد الفرقعة. هنا فرقعة. ومن بعد هذاك البياش اللي كان عندنا جوج هنا ما بقاش جوج، درنا ليه مثلا عبرناه بالبياش متر ولا الجهاز بياش متر. إذا غنلقاو البياش أنه 5، يعني كبر بطبيعة الكبر. إذا السؤال الأول نحاولو نديرو واحد القلم آخر. Donner le nom et la formule chimique du gaz formé. يعني هنا لو نو راه بطبيعة الحال بعد تعرفوا أن كيوقع فرقعة تعرفوا هو لو دي هيدروجين، والرمز ديالو هو اش. لا فورمول هو اش دو. بالنسبة للسؤال الثاني دوني لو نو لا فامي شيميك ايونيك دو لا سوليسيون فينال. سوليسيون فينال اش غنلقاو؟ بطبيعة الحال غنلقاو هاد اش بليس غتعطينا اش دو، وهاد سي ال موان هي اللي غتتفاعل مع الزنك. إذا غتعطينا زد ان و سي ال موان. زد ان غتعطينا زد ان دو بليس، و سي ال موان غتعطينا هنا غنضربو بجوج. إذا هادي سميتها كلورير دو زنك. هذا الكلور وهذا الزنك. إذا كلورير دو زنك. إذا السمية هنا كلورير دو زنك. وبغاو لا فورميل. لا فورميل هي هادي اللي درت ليكم. ها لا فورميل. بالنسبة للثالثة نكريو ليكواسيون سامبليفي دو سيت رياكسيون. إذا لا رياكسيون شكون غتتفاعل؟ غتتفاعل الزنك بليس مع غتتفاعل مع هاد اش بليس.
الزنك غيعطينا زد ان دو بليس، وهاد اش بليس غيعطينا اش دو. سيتي ان غاز إذا غنديرو ليه واحد السام، وهنا عندنا دو، هنا إذا غنضربو هنا بجوج. فوالا. بالنسبة للسؤال الرابع expliquer l'augmentation du pH lors de cette transformation. إذا هنا كتلاحظوا أن بعد خوينا هاد اش بليس عطانا واحد الغاز. إذا نقولو quelques ions H+ se transforment en un gaz H2. ياك؟ دونك إذا بعد كتحول هذا H+ لواحد غاز، إذا هنا diminution. donc diminution des ions H+. وبعد كيصغارو لي زيون H+ كتقلل H+، عدد H+ كيقلل، إذا ال pH كيجرى ليه كيرتفع. دونك ولا d'où augmentation de pH. Voilà. Pour cet exercice, on va continuer pour l'exercice 3 dans une autre séance.